سلام، جاسبر تكونوا كامل بخير. اليوم حبيت نبارطاجي معكم اون غوسيت دي دونات خفاف بزاف وبنان. هاد لا غوسيت تقدروا ديروها بور لو بتي ديجوني لولادكم ولا بور لو غوتي، وتالمون سهله هاد لا غوسيت تقدروا ميم ديروها مع ولادكم بور لور فير بليزير. والحاجه المليحه في هاد لا غوسيت سكو ما راناش رايحين نقلوهم، رانا رايحين نطيبوهم في الفور هكا بوغ ايفيتي لو غرا والقليان هذاك. نبداو بسم الله. الحاجه الاولى اللي نبداو بها ناخذ ان بتي بول، نديرو فيه خميره على ليفور بولونجير. الخميره اللي نديرو بها الخبز نديرو واحد مغرفه كبيره تاع الماكله، ما نعمروهاش بزاف، ونزيد لها مغرفه صغيره تاع السكر، ونزيد لهم الحليب. ندير واحد ابوبري 4 ا 5 كويير تاع حليب، نخلطهم كامل ونخلي الخميره تخمر دو كوتي. كي تخمر الخميره اللي حطيناها دو كوتي، ناخذ ان بول تاع ان بيتران، ندير فيه 3 كيسان تاع فرينه، دوك تشوفوا الكاس اللي كيلت به، ونزيد لهم نص كاس تاع سكر، ونزيد لهم لو سكر فانيلي ولا لافاني اللي عندكم. نخليهم يتخلطوا كامل، ونزيد عليهم الخميره اللي درناها مقبل، ونزيدو تاني 2 حبات بيض، وكاس معمر تاع الحليب يكون دافي اللي شفتوني مقبل كنت ديجا نقصت منه باش رطبت الخميره تاعي. ونزيد الافا ندير لهم 4 كاس تاع زيت، نخليهم يتعجنوا بالبيتران حتى تنطم لي كاع لاباط وتولي لي اون بات ليس. بور لي جون اللي ما عندهمش لو بيتران، خلطوا كاع لي زانغريديون اللي عطيتهم لكم، وطموا العجينه تاعكم وعجنوها شويه حتى تولي عندكم اون بات هوموجين اي ليس. بور لي زانغريديون انا حنحطهم لكم تحت لا فيديو اون غرام ويوسي بالكيلات، هكا كل واحد يدير على حساب واش عنده. بعد ما تتعجن لابات ونشوفوها بلي ولات اون بات ليس ومنطمت، نزيد لها 3 مغارف كبار تاع زبده تكون طريه ا تمبيراتور امبيونت، ونخلي لو بيتران يكمل يعجن لابات حتى تشرب لنا كاع هذيك الزبده اللي زدناها. كيما راكو رايحين تشوفوا لابات رايحه تجيكم طريه وتكون شويه تتلاصق. فوالا كيفاش جاتني لابات، اون بات ليس طريه. نديرها دون ان بول ونغطيها بافيك ان بابي فين، ونحطها تخمر في بلاصه دافيه ابوبري واحد اون دوميور حتى ل1 اور، حتى تشوفوا بلي كالا دوبلي دو فوليوم. كيما راكو تشوفوا لابات راهي خمرت، الا دوبلي دو فوليوم. دوك نحكمها اجلا دي غاز، نخرج منها كاع الهواء اللي فيها. ابري نطم كاع لاباط تاعي، وندير في لو بلان دو طرافاي لا حنخدم فيه لا فارين، ونبدا نحل لاباط تاعي. وكي تحلوا لاباط تاعكم دو طون زون طون ما تنساوش ديروا لها شويه لا فارين، هكا باش ما تلصقلكمش لاباط في لو غولو وتجيكم الخدمه تاعكم سهله. Et pour l'épaisseur تاع لاباط حلوها حتى l'environ 1 حتى 1 سنتيمتر et demi. Et pour les emporte-pièces كيما راكو تشوفوا استعملت هاد لي دو، واحد كبير على حسب لا طاي تاع لو مول اللي استعملته. كيما راكو تشوفوا درت ان مول سبيسيال دونات تاع سيليكون. مي نتوما الا ما عندكمش هاد لو مول تقدروا ديروا جوست بدو زامبورت بياس، واحد كبير واحد باش ديروا به هذاك لو ترو في الوسط. نكمل ندير كاع لي دونات تاعي ونحطهم في لو مول دو سيليكون، ونديرهم دو كوتي يخمروا ابوبري واحد 30 مينوت حتى نشوفوهم باللي خمروا بيان. وما تنساوش دا نوتر كوتي تكونوا ديجا سخنتوا لو فور تاعكم ا 180 دوغري. كيما راكو تشوفوا لي دونات راهم خمروا لي، دوك نديرهم يطيبوا في لو فور اللي كنت ديجا سخنتو كيما قلت لكم، ونخليهم يطيبوا ابوبري دو 10 ا 15 مينوت.
Après 10 minutes de cuisson, les donuts راهم طابو. Voilà كيفاش جاوني. نخليهم يبردوا ونروح نوريلكم كيفاش درت لهم لو glaçage. Pour le glaçage درت deux sortes. un au chocolat اللي دوبت فيه الشوكولا وزدتلو شويه زبده. et pour le deuxième درت لو sucre glace زدتلو شويه حليب وشويه زيت وخلطتهم. وتحبوا تزيدوا له الكولورون اللي حبيتو كيما راكم تشوفوا انا درت جي شوازي لو روز. et pour la garniture ديروا واش عندكم كيما انا كيما راكم تشوفوا استعملت دي غيموف دي شوكولا اللي كنت كسرتهم ميم دي غاتو الا عندكم اوريو سبيكولوس تقدروا تكسروهم وتشبحوا بهم ولا تقدروا ميم تستعملوا لي بير اللي عندكم ولا لو فيرميسيل شوكولا ولا اون كولور كيما حبيتوا واش اللي كان عندكم في الدار. نخليكم تكملوا تشوفوا لا ديكو كيفاش درتها ونولي لكم ابري. فوالا راني كملت لا ديكوراسيون تاع لي دونات كيما راكم تشوفوا درت لكم بليزيور موديل هكا باش يكون عندكم لو شوا وتكون عندكم اون ايدي. ان شاء الله لا غوسيت تاع اليوم تكون عجبتكم اي سورتو ان شاء الله تكون جاتكم مفهومه. الى عجبتكم ما تنساوش ديروا لي جيم اي بوركوا با بارطاجيوها مع لا فامي تاعكم لي بروش لي زامي. et aussi pour les gens اللي مازال ما ابوناوش sur ma chaîne مرحبا بهم ما عليكم غير تكليكيو على abonner. et aussi ما تنساوش تكليكيو sur la petite clochette تحت لا فيديو هكا باش يلحقوا لكم les nouveautés des délices de Sarah 75. et aussi حبيت نقول لكم pour les gens اللي عندهم des questions على les recettes اللي درتهم déjà ولا اكو حابين دي روسيت نديرهم لكم prochainement ما عليكم غير تكتبوا لي تحت في لي كومونتير. سلام.